الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، الشتاء ربيع المؤمن. يقول الله سبحانه وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. يطول الليل ويقصر النهار، ويطول النهار ويقصر الليل، وهذه من آيات الله سبحانه وتعالى العظيمة التي يقلب الله سبحانه وتعالى فيها الليل والنهار. ولذلك المؤمن ينبغي عليه أن يستثمر الشتاء في طاعة الله سبحانه وتعالى. طال ليله فقامه، يقومه لله تبارك وتعالى، وصلاة الليل من أفضل الصلوات بعد المكتوبة كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الآخر هو أن النهار قصير، وهذا يستثمر في الصيام، فالنهار بارد، وكما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه الغنيمة الباردة، فنستثمره في الصيام والقرب من الله تبارك وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله باعد الله بينه وبين النار 70 خريفا. الأمر الآخر والثالث هو التفكر في مخلوقات الله سبحانه وتعالى، فالله عز وجل هو الذي يقلب هذه الفصول ويقلب هذه الأيام ويقلب هذه الأوقات، فهذا دليل على قدرة الله سبحانه وتعالى. وفي فصل الشتاء الصبر، أن نصبر على البرد، وأن نصبر على الوضوء، وأن نصبر على طاعة الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إسباغ الوضوء على المكاره من الأمور المهمة التي ينبغي أن يصبر الإنسان على إتمام وضوئه وإسباغه طاعة لله سبحانه وتعالى. ولذلك أيها الأحبة، علينا بارك الله فيكم أن نستثمر الشتاء في قيام الليل وفي صيام النهار وفي التفكر في مخلوقات الله سبحانه وتعالى والصبر على طاعة الله تبارك وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.